السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد الفيديو je l'ai fait en urgence. شفت بزاف ديال الناس عندهم مشكل مع l'inscription في le site ديال Arima, et je voulais juste vous donner un conseil يعني على سبيل الله. Comme j'ai dit dans un vidéo précédent في le lancement ديال Arima, alors il faut pas se précipiter pour l'inscription. Tout simplement parce que là le système a changé, ماشي le premier arrivé le premier servi. يعني راه ما كاينلاش الزرب، وكما تيقول المثل زرب على صلاح. يعني بنادم من الاحسن انه كما قلت في الفيديو قبل انه يتبوزيسيونا باش يكون parmi les meilleurs، حيت ماشي لو بروميير، ماشي demain le ministre de l'immigration il va commencer à envoyer des invitations pour les demandes, mais il faut pas faire l'erreur. Et faire le vidéo هذا, s'il y a vraiment un conseil à vous donner, ne pas se précipiter pour l'inscription. يعني هذاك لو طون كو فو بيردي باش انك تبقى devant l'ordinateur toute la journée باش تسنى النوبه ديالك, ça vaut pas la peine, فهمتي. Il faut aller chercher en fait comment se positionner dans la banque. نقدروا نقارنوا هاد النظام الجديد ديالنا, لو سيستيم الجديد, بحال considérer le ministre de l'immigration comme un employeur. يعني بحال شي un employeur, et puis il a lancé en fait, il a fait un offre, et les candidatures elles vont arriver. C'est lui qui est intelligent, et qu'est-ce qu'elle fait? Il va aller se renseigner comment, qu'est-ce que l'employeur a besoin. Il va aller chercher en fait des informations qui vont leur permettre de présenter la candidature ديالو de façon اللي تكون avantageuse بالنسبه ليه. يعني هذه النصيحه اللي نقول لكم اليوم هما ان راه pour augmenter vos chances باش pour être présélectionné, راه ما تزربش. راه خلي الناس يتجالاو, فهمتي, خلي الناس يتقيدوا. دابا خلي هذوك الاولين يتقيدوا, راه واخا يتقيدوا اليوم ولا غدا ولا بعد غدا, راه سا شونج غيان, لان ministre de l'immigration il va pas commencer demain ou après-demain. D'abord il va constituer la banque, et par la suite il va procéder à des présélections. Et les présélections elles vont se baser sur des critères. وانت قبل ما دير الخطأ انك تقيد في لا بنك alors que ما عرفتيش شنو بصح شنو لا افونتاجيك. سي فري بان كاين لا غري دو سيليكسيون il va rester le même avec des petits changements, ولكن المهم هو انك تبوزيسيونا باش انك تكون انت parmi les meilleurs. Et comment le faire? Il faut chercher l'information. شنو هما لي فاكتور اللي يعطيك بليس دو بوين باش انك تكون انت parmi les meilleurs. يعني راه ماشي وصلتي انت الاول الخط العاد تقدر تقيد وتطيح في البياج. علاش؟ واخا ان لو سيستيم انا تقيد اليوم, راه تي فاي تخ اوبليجي باش ترجع باش انك دير دي موديفيكاسيون سي ليو. وعلاش انت غترجع دير دي موديفيكاسيون؟ هذيك دير موديفيكاسيون ديال لو دوسي ديالك اللي تي با بري. ايماجين بانك انت قاعد فاتي ومن بعد لقيتي راسك بانك دير زيرو, تعاود ترجع دير موديفيكاسيون في لو سيستيم. il faut pas oublier, le système il permet la modification avant le dépôt et même après le dépôt de la candidature ديالك, يعني la déclaration d'intérêt. ولكن راه ça se peut que les banques de données, si vous connaissez un peu les banques de données, راه il permet il y a la journalisation. يعني تقدر انت مثلا تقول لهم شي حاجه ومن بعد ترجع تقول حاجه واحده اخرى, يقدر يكون فيها سؤال, فهمتي. يعني من الاحسن بنادم انا اش نقول, يعني pour augmenter les chances ديالكم باش انكم تكونوا parmi الناس اللي غيتسيليكسيوناو, هما انك il faut chercher les critères qui vont te permettre de se positionner. et si jamais tu trouves بان ما عندكش بزاف ديال النقط باش انك تكون parmi les meilleurs, ريح واحد شويه, جلس واحد شويه وشوف شنو تقدر تزيد. مثلا سيميو انك تجلس. وانا تنهضر لك انا على التجربه ديالي الشخصيه. انا راه جلست تقريبا واحد شحال شي 9 سنين تقريبا, 8 سنين, وانا تنبريباري باش ان يكون عندي دي بوين. وباش نقول لك كان عندي دو ديبلوم. كان عندي الدبلوم الاولاني فيه ليبوك تيعطيو عليه 17 بوين, وجبت ديبلوم واحد اخر تيعطيو لي 15 باش زاد عندي 17 على 15. يعني بقيت عامين وانا باش نجيب ديبلوم واحد اخر باش ان يكون عندي الحظوظ ديالي وافره. يعني من الاحسن انك تحبس قبل ما تقيد. حاول تشوف حاجه واحده اخرى, هما كاين عندهم اون اورينتاسيون
باش انهم حيت كاينه فريمون كاين بوزوان كاين بروبليم ميم مانتنون هي لا كومبان الكتورال وتيهضروا لي زيليكسيون تيهضروا على ليميغراسيون. علاش؟ لان كاين بينيغي وكاين بروبليم و ايزون بوزوان دي جون بغاو يجيبوا الناس، ولكن لو بروبليم اللي عندهم كيفاش انه لا كوريسبوندونس اونتر هذوك الناس اللي بغاو يجيبوا ومع باش يريبونديو للمارشي طرافاي. وعندهم ان بوزوان في لي ريجيون. تقدر مثلا انك تقول بانك غتمشي واحد لا ريجيون هذه صاب هذه سي ستان تريك فهمتي، يعني بارمي لي شوز كو يفون بيرميت انك اميليوري لي شونس ديالك. تمشي لشي ريجيون اللي هما خاصها المان دوفر، ولكن خاص البروفيل ديالك يكون يكوريسبوند لك لا ريجيون، ما يكونش عندك الكونكورونس بزاف. يعني هادو بارمي لي تريك. ان شاء الله هذه راه ان افونغو ديال كومون. يعني هاد الفيديو هذا درتو فيت بوغ جيست بوغ بارطاجي افيك فو يعني نقطه وحده اللي هي ما تزربش. هذه هي المهمه بعد اليوم. المهم اليوم هي انك ما تزربش اليوم، هاد السيمانه كامله ما تزرب ما دير والو. ومن بعد ان شاء الله راه جو فيساي دو فيغ ان فيديو اللي يعطيك نحاول ما يمكن انني جو فيغ ميم دي ريشيرش باش انني نقول لك شنو هما الحوايج اللي يمكن لهم انهم يعني يحسنوا الملف ديالك يخلوك انك تبوزيسيونا دو فاسون يعني بلوس اديكوا مع لي زوبجيكتيف ديالهم. وكيما تنقول راه هما ايزون بوزوان دو فهمتي. راه خصك تحط في راسك شتي الا كانت عندك هاد ليطا ديسبري ان راه هما ايزون بوزوان دو موا افون كو موا جي بوزوان دو كي فا يتخا ترونكيل فهمتي. راه ما حتى حاجه ما تجي بالزربه الموت بشويه ان شاء الله. وانا عارف يعني هادشي دوزنا حنا اوني سي جيست دو بارطاجي افيك فو يعني في سبيل الله باش بنادم انه ما يديرش الاخطاء. والله ما كاينش شحال من واحد تيتعكل ليه الدوسي عارف شي دي زيرور بانال، ومن الاحسن انا بلا ما يزربش. هذا هو النصيحه اللي ننصحكم بها اليوم، وتنتمنى ان شاء الله يكون خير. و بارطاجي و لايك كوم دابيتود شجعونا ان شاء الله باش اننا نتعاونوا ونكونوا كوميونيتي اللي سوليدير و يعني تيشونجي لانفورماسيون اللي يمكن تنفع الجميع. وتنتمنى ان يكون فيه افاده. لايك بارطاج ابونمون اي بوي on reste toujours avec une relation اللي interactive et dynamique. والسلام عليكم.